المهم عاودينا السي على l'expérience ديالك بين داكشي اللي دوزتيه في ال dropshipping، بين ال cash on delivery، les avantages اللي بانوا ليك، شنو استفدتي من l'information اللي عطيناها لك وال follow-up. D'accord اسيدي، donc السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كما عارف خاي ديالي، كنت خدام déjà في ال dropshipping في ال US وفي l'Europe. المشكل اللي كان عندي في l'expérience ديال ال dropshipping هو ال budget، يعني خصك واحد ال budget conséquent تمايا باش تخدم. هذا راك خلاص مازال ما وصلتش لذاك ال level انايا الصراحه، mais اللي معروف في ال dropshipping هو ال cases، هو داك ال payment gateway الى اخره. Donc سويتشيت لل GCC هو الاول، mauvaise expérience، ال marché، ال concurrence الى غير ذلك. تفوكاليزيت مع ال training اللي كنتي درتي بال follow-up، فهمت le marché اللي خدامين عليه في Leads Bounty، عجبني، كونسونطريت عليه، فهمت، جبت produit ويصلنا. ها هو ال dashboard ديالي، هادي sales، d'accord. Donc ماشي كلها bénéfice، ها ال livré غير ذلك. نشوفو les invoices اللي خدمنا، هما من شهر 6 26 جبنا ال produit الاول، هادو كانوا جوج تاع les produits. Oui. هذا كان سالا stock هنايا، عاود جبناه هنا فين كنا خدمنا الى غير ذلك. هما كاملين ال weekly. زعما اللي كاين اللي عجبني surtout في ال service باشي كود هو ما كنحمقش راسي على ال qualité ديال السلعة ولا هذا، كنعرف un bon travail كيتا derrière، عمر شي claim ما جات ولا شي حاجة لا في les stocks اللي جبنا. زيد عليها الفلوس، ال payment gateway وداك الصح، داكشي ما كاينش. Weekly payment ما كنصدعش راسي، كنعرف شنو كاين، donc tranquille، الخدمة هي غاديه. Donc احنا غاديين كنكثروا في ال budget، كون كان ال budget كبير كنا غادي نسكيليو اكثر. Oui، راه كاين اصلا دابا راه déjà انت راه مسورتي ما شاء الله واحد ال quantité راه جاية في الطريق. نقول الشفافية كاينه 300 هي جايه. Oui، جاية في الطريق. لا لا، بلا ما تبين، ما تبيناش، ما تبيناش، ما تبيناش. راه ال produit ديالك هذاك، ال produit ديالك هذاك اخويا باش يلاه تخدم عليه. دابا انت راه بعتي فيه، انت بوحدك انت بعتي فيه شي 400. اييه، 300، 100 في الاول، في 150، في 150 سالات، وهي 300 جاية. Oui، اللهم بارك. دابا خاص يزيدو نتيستيو عاوتاني برودويات اخرين باش تفاليديهم ونتوكلوا على الله، ديك الساعة تجيب des stocks وحدين اخرين باش تبدا الخدمة ديال بصح. هكذا، وهذا الشيء راه غير produit واحد، وكنجيبو des stocks d'autres produits، يعني غادي نقاتل معاه. انت في الاصل جبتي ثلاثه، جبتي je pense جوج وداك ال produit الاخر. اييه، وكاين واحد خدمنا عليه en local. Oui، هذاك اللي خدمنا عليه en local، oui et cetera، يعني اربعة في الاصل. ولكن عشان نقول لك 80% ديال هاد Oui، راه produit واحد، produit واحد، oui، exact. راه داكشي اللي كنقولوا لهم ديما، راك انت بحال قلتي كتيستي بزاف، كتلقى واحد هو اللي كيبان لك فيه الضو، كتسكيلي فيه، كيعوضك على داكشي كامل. هذا كلشي، وكيعطيك حتى الارتياحيه تيستي برودويات اخرين. Oui، bien sûr، so هادشي. بدي راه غادي يدير بحال واحد ال processus، ديما كيتيستي، ديما ستوكات جايين دي وهي غادي. في هذا ال côté غنبغي نوجه حتى message للناس اللي يكونوا كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، نبغيهم يعرفوا انه هذا الشيء واخا حنا وجهناك، واخا انا فولويت معاك وكنا كنديروا حصص تقريبا كل سيمانه وسير وسير، ولكن قسما بالله كون ما كنتيش انت كتصغر راسك راه والله خويا ما كنتي غدير هادشي. راه عرفتي كنقول الهضرة هادي، والله خويا راه ربي كبر مني ومنك. الا تيجيو عندنا شي نماذج الله يهديهم، دابا كتلقى بنادم يلاه كيدير 5 6 حتى 10 ديال les commandes في النهار، تيجي عندك تيقول لك اودي انا بغيت l'information، بغيتك تدخلني في training، تفولوي معايا et cetera. دابا انت كتقول لي اودي ها المحور اللي غنخدموا عليه، غنديروا 1 2 3 4، 30 يوم غنديروا فيها هاد الحصص هادو، 30 يوم الجاية غندوزو فيها next step. لا لا خويا، انا راه هادشي فتو، انا هادشي راه advanced، انا هادشي راه سبقتو اخويا. اقسم لك بالله الا كنحس براسي بحال باغي ننفجر، تنقول بها صاحبي راسو ما صغيرش. وراه سبقتيها الاول. عقلتي كنت قلت لك، قلت لك الا كنتي غتبقى تتجاحد معايا وتقول لي اريح اخويا. وراه عطيتي لها des informations مناقضة لداكشي اللي كنت كنعرف ودرتها رغم عني. راه كنتي كتقولها ليا كندير معاك meet، كتقول لي اخويا راه كيبان لي هادشي راه ما راكبش، ولكن راه غادي نديروه. حيت دابا شوف، دابا داكشي اللي كتشوف انت مثلا قبل ما تابليكي ماشي هو اللي كيشوف واحد بحالي انا اللي مونجاجي في ال terrain واللي كيدير هادشي يوميا، فانا عارف شنو اللي خدام. فملي كنجي كنقول لك اودي راه خدامه، انت يلاه مثلا يلاه كتبدا صافي انسى، ما تقولش لي لا راه تيستيت، لا راه درت، لا راه جبت، صافي انسى داك الشيء وتبع هادشي اللي كنقول لك حتى ما ديرش ال result عاد اجي لومني، فهمتيني؟ So حوار جميل صراحه، في انتظار انه ان شاء الله توصل ديك 300 حبه وتيستي des autres produits ودير شي scaling ديال بصحه. مرحبا، ونديرو فيديو اخر ديك الساعة ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، الله يوفقك اخويا، بارك الله فيك.